السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب اليوم نسوي لكم الدرج إن شاء الله ظني نكملهم ولا تطفي الكهرباء. يعني نسوي البايات مال الدرج. هذا راح نضيف له بعد تغليف درج، راح نسوي له مثلا حتى يصعد هذا السور، راح نسوي له تغليف نغلفه. بس هو شيء زين قوي الحمد لله، تصعد يديه فحصه قبل لا، بس لازم نضيف له بعد خشب وعلى مود يقوى. أنا
هنا راح تجي بني. هذا هم يصعد شو اسمه، هم يصعد محجر علي، وهم أول الدرجة راح يصعد محجر هيك، همتين أول الدرجة. إن شاء الله يعجبكم. هاي راح الدور نكمل هذا الرصفة خشب. نعم هذا راح نضيفه خشب فوق هذا.